وياكم عند الحجي والحلقة الأولى من الزوراء. بالنسبة للمضغوطين من عيد الحب، جماعة شنو علاقة الدب بالحب؟ حابة أقول لكم ترى الدب تاج راسكم، عمي يخلي الناس تعيش تريدون من عندهم، وخالي سماسيم. هلاو، يعني شلونكم عيني؟ ايام الحب وليالي الحب. حاب اقول لكم كل عام وعيدكم اشعل باحمر، كل عام وعيدكم طماطة حمراء. بالنسبة للمضغوطين من هالنودة على كيفكم وياها عيني، ايش بيكم؟ خلوها تشتري دب احمر، طلي اسود، بعير بن ازرق، ايش عليكم بيه؟ بنية حلوة وتريد تعيش. النودة العشق عشق، لعبهم لعب، عيد الحب صدق، حارقهم حرق، ومن حيتنا نبدل العين.